تحكي ويا امها ولا يمها ولا يمها. ولا يمها اي شيء. شنو؟ احكي لنا ايش صار بالضبط. يعني هي انت قعدتي من الصبح وياي وصار بعدين؟ وبعدين نظفت وكنست وسويت hoover. اي. اي. وشلت المواعين. اي، وهي؟ ونظفت سيارتكم. واحنا ماخذين للدوام، اي. وشنو يعني وهي شنو قلتي لها؟ انت حكيتي وياها؟ ولا يمها. شلون؟ ولا يمها. يعني شنو ولا يمها؟ يعني ما تساعدني. هلا، اي، وبعد؟ وما تسوي ايش، بس قاعدة تحكي ويا امها. ها. لما قلتي لها انت قومي زين انت نظفي؟ مو قلتي لي قلت لها قومي نظفي؟ ايش قالت لك؟ قالت لي no، قالت لي لا، لازم بس انتي، انا اريد احكي ويا امي. قلت لها okay، راح اعزل كل الغرف. وهي ولا شنو؟ وهي ولا يمها.